صادق يقول: أنا أعطي أموال للمتسولين. قلت لك المتسولون الذين في الشوارع وفي التقاطعات هؤلاء عصابات، أكثرهم عصابات، وجاي نشوف إحنا شلون يوزعوهم وشلون يلموهم وشلون كذا، وأكثرهم ذولهم على حال عصابات فيها مشاكل أخلاقية، واضح؟ فذولا مو أقول أنه لا تطوهم، بل حرام تطوهم، أقول حرام تطوهم. ليش حرام؟ لأن أنتم جالس تساعدون هالعصابات على أن تصير عندها أموال وتصير عندها كذا، يعني جت تنجحون هالعصابات، وهذا غلط، واضح؟ نعم، اعطي الصدقة لمن هو أهل، متدينين، أكو ناس فقراء أيتام كذا، أنطوا. ما تعرف أحد، هاي على حال مؤسسة العين وصناديقها، وروح خلي مؤسسة العين مطمئن، راسك مطمئن، هذه الصدقة تقع بيد السيد السيستاني، شو تريد؟ تقع بيد السيد الله يحفظه. جيد.